السلام عليكم المشاهدين، كي دايرين؟ لاباس عليكم؟ كدايرين مع الصحه؟ كدايرين الوليدات؟ كدايرين مالين الدار؟ كل شيء بخير وعلى خير الحمد لله والشكر لله. كدايرين مع هاد السمره وهذه الكز؟ الحمد لله. ان شاء الله. بالنسبه لهذا البرد وهاد السمره، واحد الوصفه زوينه ومفيده واي واحد يعرفها، غير الطريقه ديالها صراحه ربي انا بغيت نتشاركها معكم. هادشي اللي كاين. هادي الثومه الحمراء ها هي، وتتشديها ترقديها. ها هي ريحتها قاصحه. ها انتيا هادي الثومه مرقده، هادي راه مرقده انا واحد الوقت طويله. زوينه هادي. انا هاد الوصفه جبتها لكم الدراري الصغار. غادي تشدوها ان شاء الله يا ربي. لا تنكب لكم هنا تشوفوا تبارك الله. عرفتوا هادي راه دواء قبطله البرد. اللي عندها الدري صغيور رضيع تشدها وتجيب حدا المجمر اللي فيه العافيه وداك الشيء، وتهز من يديها وتهز بيديها وتدهن وتكمد الوليد صدرو. راه زوينه وتعطي للدري ملي بينعس معلقه يشربها، والكبار حتى هما الا يشربوها، ولا راجلك حتى هو يشربها، كلشي يشربها. ومالين السكر، المالين السكر دابا اختي ولا خويا اللي فيه السكر، هادي رانا مرقداها. ماشي نقول لك انا راه مرقداها 3 شهور. هادي راه 3 شهور وهي عندي. ما غسلتها وصيبتها ورقدتها بالجلود ديالها. اوريها، ها راه بالجلود ديالها. هادي هانت باش تعرفيها مرقده ومعطله، الجلود ديالها ولاو كحلين. ها شتيها باش تعرفيها مرقده معطله، راه الجلود راه ولات كحله الجلده ديالها. شتيها؟ يعني كاين واحد الفرق ما بين هذه الا كانت مرقده جديده وواحد الفرق الا كانت قديمه. المهم غادي مالين السكر تشربوها، تشربي معايا اختي مع الصباح، ولا ملي تبي تنعسي، وإلا فيك الكحبه صدرك شربيها وعطيها للرضيع. دهني ليه بها السدير ديالو وديريها ليه في مناخيراتو. راه زوينه ما تخلي لا برد لا والو. هاد الوصفه راه مجربينها بزاف. الثومه راه مفيده، والثومه راه عرفتوها خلاص، راه صالحه لكل شيء. غير انا بغيت نشارك معكم هاد الطريقه ان شاء الله، ونتمنى من سيدي ربي نكون خفيفه على قلوبكم، والهلا يعكس امور. واللي مريض الله يعمر الله تبارك وتعالى يعفو عليه، والله يعفو علينا كاملين ويعفو على وليداتنا، والله يعاونكم. والسلام عليكم ورحمه الله تعالى وبركاته.